شعور سخيف. دي جي نكشة ريميكس. انك تحس بان وطنك شيء ضعيف، صوتك ضعيف، رأيك ضعيف، انك تبيع قلبك وجسمك، وانك تبيع قلمك واسمك، ما يجيبوش حق الرغيف. سألوا جحا عن سر ضحكه، قال لك اصل اتنين وشبكوا، اللي كان من تحت ميت واللي كان من فوق كفيف. ده شعور سخيف. وشعور سخيف انك تكون رمز الشحات، تبني مبنى للشحات، تعمل وزارة للشحاتة. يا ساقي يا دوري عدي فوقي ودوسي، نصبوا علي وشحتوني فلوسي، ربطوني فيكي حتى ما تغميت، هم اللي فرحوا وحدنا تغميت، انا اللي صاحب البيت، انا اللي كنت في زمان ملك. وانا اللي في الحديد سلك. قال لي يا صيتي وكلمتي بعد الزمان الزمان ما هديني. كل يوم على الاساس كل يوم على الاساس يضعف وديب نمرون، يطلع على كتافه وكأنه مش موجود. الدنيا المفترية. الله أكبر. عملنا يا هي وكل يوم بضحية. أما صحيح لدي عايش بدون لازمة، ولما مرة شكيت ادوني بالجزمة، مش لاقي تدفع حديك، هاتولنا وجيبولنا وادونا وادونا، هنجيب منين نديك، مش لاقي تدفع حديك. طافح يا بلدي غدايا ولوعتي غدايا، وادي الأحبة التجوا واتجمعوا عدايا، أنا اللي زارعك دهب بتأكليني سباخ، من كان ده تجل ودلع بزيادة دلعك باخ، لا شفت فيكي هنا ولا شفت فيكي ترف، كل اللي فيكي قرف، كرامتنا متهانة واللقمة بإهانة، بتخلي فينا ليه لما انت كرهان؟ يعني ايه تبقى انت هبة النيل يا بوبة وكل يوم المية تقطع؟ يعني ايه لما اشتكي غلو الفاتورة يقولوا تشكي بس تدفع؟ اه يما لو حكيت لك الحكاية هتبكي وتقول يا ضنايا، سبب دخول السجن اللعين صاحبه كان معدوم الضمير، كاس خمره ساني في الطريق الحرام مشاني،
سجلي يما ما يعرف شو الرحمة، سجلي يما ما يعرف شو الرحمة، سجلي يما ما يعرف شو الرحمة. لما جش الرز صلوة بتتحرق، وما نفط الأمة ثروة بتتسرق، وما جلادك على ولادك بيبطش، وما علمك ما يلاقيش ياكل فيطفش. يعني ايه نرفع ايدينا بالسلام لاجل الغزاة؟ ويعني ايه لما ابقى ماشي في حالي اتشد اشتباه؟ يعني ايه لما تحبس 4 سنين حبس احتياطي، حبس اعتباطي؟ يعني ايه مش حاسة بالعمر وغلاوته؟ بتصب مر العمر ليه؟ ده انا كنت حوهب لك حلاوته. انا اللي كنت زمان ملك، وانا اللي في الحديد سلك، كان لي صيتي وكلمتي بعد زمان الزمان مهدني. كل يوم على الاساس اليوم على الأساس يضعف وديب ممرود، يطلع على كتافه وكأنه مش موجود. أنا عمري ما تأمرت ولا حطيت شروطي، ومكان ما ترسى مركبك ببني شطوطي. أنا كنت جيشك لما مماليكك باعوكي، وكنت يوسف لما عشت سنين عجاب، وضلوعي دي اللي في معركة قادش حموكي، وشفايفي دي اللي ما بطلتش في يوم هتاف. أنا كل شبر في أرضك اتمرمغت فيه، وكل يوم عشتيه أنا اتعذبت بيه. بتكرهين عيونك السودا وأيام اللي فاتت، ما انتيش حبيبتي من النهاردة، حبيبتي ماتت. مع صوت أدانك جرس في الشدة صحين لك، من امتى كانوا الحرس هم اللي باجين لك؟ الدنيا المفترية الله أكبر عملنا وكل يوم بضحية. أما صحيح لدي بعتيني علشانهم وعينيكي معصوبة، يا هل ترى خاينة ولا زي مغصوبة؟ كل الكلام اتقال والشعر بيجي ماسخ، والصبر علو جبال والظلم شيء راس. وطن وغرقان في النطاعة، كل شيء ريحته نطاعة. علمونا بالعصايا ورضعونا الخوف رضاعة، علمونا في المدارس يعني ايه كلمة قيام قيام، علمونا نخاف من الناظر فيتمنع الكلام، علمونا ازاي نخاف وازاي نكش، بس نسيوا يعلمونا الاحترام. من يوم ما مش ورانا مزنقة العيشة صعبة معادها،
ثلاث ضمير على كل باب ومحرومين من دوت من يوم ما مش ورا نبضنا العيشة صعبة معادة مثلت ضمير على كل ما محرومين من دوت. مستني ايه من طفل ربوه بالزعاج غير المشاكل والخناق؟ كل اللي بيقولك بحبك دول نفاق. انا لما قلتلك بحبك كان نفاق. الحب يعني اتنين بيدوا مش ايد بتبني وستمائة تيت تيت يهدوا. الحب حالة، الحب مش شعر وجوالة. الحب يعني براح في قلب العاشقين للمعشوقين، يعني الغلابة يناموا في الليل دفيانين. الحب يعني جواب لكل المسجونين، هم ليه بقوا مسجونين؟ يعني عيش علشان هدف، علشان رسالة. يعني أحس بقيمتي فيكي إني مش عايش عوالة. يعني لما أعرق تكافئيني بعدالة. الحب حالة، الحب مش شعر وجوالة. الحب حاجة ما تتوجدش في وسط ناس بتجيب غداها من صناديق الزبالة. الحب جواكي